السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم نعيمة من قناة تعلم الطبخ المغربي. الوصفة اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم طريقة عمل الجبن. جبن هو طري ولكن تيكون يعني ناشف، يعني تيولي ناشف لدرجة انك كنقطعو مربعات ونقدروا نديروه في لي صالاد، نقدروا نديروه يعني بزاف ديال الوصفات. الطريقه ديالو كنحتاجو اولا كنحتاجو لجوج ديال لتر ديال الحليب. كنحتاجو 6 المعالق ديال عصير الحامض و4 ديال المعالق كبار ديال الخل مخلطين هنا في الكاس. كنحتاجو توب ديال حياتي وشبكه فاش غادي نحطو داك التوب باش نستوي فيه الحليب، الجبن. دابا غادي نديرو الحليب ديالنا باش يطيب، ونديروه على نار مهيله وحنا كنحركو مره باش ديك الزبده اللي كتكون تطلع لينا ديك الفراره د الحليب ما تكون ليناش وتذوب لينا في وسط من الحليب. الحليب صافي هو بدا يبغي يغلي، غادي نكب عليه الخل والحامض. ملي كنخويو عليه الحليب والحامض كيكلل. غادي نخليه غير واحد شي شويه صافي نطفي عليه ونخليه مازال يرتاح واحد تقريبا 10 دقائق هكا حتى لربع ساعه، عاد نصفيوه. صافي دابا تعزل الماء من الفراره. صافي غنطفي عليه ونخليه واحد 10 حتى 14 حتى يعني ربع ساعه يرتاح واحد شي شويه، من بعد نصفيه. الجبن ديالنا خليناه حتى برد واحد شي شويه في وسط الكاسخور، من بعد غادي نهزوه من الماء ديالو ونستيو في هذا التوب هذا، نحيدوه كله من هذا الماء. الجبن ديالنا صافي ستيناه، كنجمعوه كما العاده وكنخليه واحد شي شويه حتى يعني ينزل منه، يعني تنزل منه واحد النسبه كبيره ديال الماء، ومن بعد نربطوا هاد الصريره هادي. دابا غادي نجمعوه ونخليوه هكا واحد شويه، واحد ساعتين هكا تقريبا، من بعد نربطوها نعقدوها، نديروا لها واحد العقيده ونزيروا عليها مزيان باش الماء يهبط، ونتقلوها بشي حاجه كيف ما درنا في الجبن اللي طري. نتقلوها بشي حاجه تقريبا كما قلت لكم، يعني بواط هكا ديال البلاستيك اللي تقريبا تقدر يعني تدخل لينا في وسط الشبكه هذه، ونديرو يعني تقريبا كيلو ولا نبداو بكيلو شويه ونزيدو عاوتاني 2 كيلو عاوتاني حتى يعني يولي ثقل كتير، باش يبقى الماء ينزل شويه باش ما نكثروش يعني الوزن، ما نثقلوش عليه الوزن من الاول باش ما يبقاش يهبط لنا الحليب. لهذا من الاحسن نديروا الكيلوات بشويه بشويه. في الاول كيلو ونقص واحد شويه عاوتاني وعاود نزيدوا عليه، مثلا الباطه ما نعمرهاش كلها نديروها النص، وعاوتاني نديرو فيها نزيدوا عليها شويه وعاوتاني نزيدوا عليها شويه حتى نعمروها كلها. صافي ونخليوه تقريبا يبات الليله كامله والغد لي كذلك حتى نحسوا به بانه نشف تماما تماما. ومن بعد منين ينشف مزيان مزيان نلويو عليه واحد البابي الومنيوم، واحد بابي دو كويسون، بهذاك لو بابي بلون اللي كان كي ابسورفي الزيت وسميتو، ونلويو عليه باش يزيد يشرب منه الماء، باش ينشف من الماء تماما لدرجه انه كيولي قاصح، باش ملي تقطعو هكا ديمورسو كيكون قاصح. صافي هادشي اللي غنديرو ليه دابا. غادي نخليوه نتقلو عليه حتى يعني يشد لينا راسو مزيان مزيان، ومن بعد نوريكم كيفاش كيكون. الجبن ديالنا هكا تيجي. نسيت ما قلت لكمش بانكم خصكم ديروا ليه الملحه فاش ديروه منين تستيو، لا بد ما ديروا معاه الملحه وتحركوا مزيان باش هذيك الملحه تنسجم مزيان، وحيت الملحه كتعاون بان الماء اللي في الفرماج كل في الجبن ينزل، وكيعطيه حتى لوغو، يعني ما تيبقاش باسل هكاك ما عنده حتى شي مذاق. صافي كما قلت لكم تتخليوه يعني كتقلوه مزيان مزيان بالتدريج، يعني كتبقى ديروا الكيلوات بشويه بشويه باش الفرماج كيبقى ينزل وكيبقى يكون عليه الضغط غير بشويه بشويه حتى ينشف تماما من الماء. صافي كيجي بحال هكا، كيجي يعني جبن يعني متماسك مزيان. شتي كيجي متماسك، كيكون شاد راسو بحال هكا، يعني كتقدروا تقطعوا دي مورسو بحال هكا، تقدروا ديروا مع لي صالاد بحال هكا، لي صالاد فري
تقطعوه دي مورسو دي بتي كاري بحال هكا، يعني كترميوه هكا في وسط من لا صالاد ديالكم. ماشي بحال هكا كيجي نيت يعني قاصح شاد راسو. ممكن اننا نقطعوه هكا دي بتي كاري. هذا هو الجبن ديالنا. هو عنده هو الفرماج، يعني الجبن الطري اللي كناكلو هكا مع الفطور، ولا كنديروا به الحشوات، يعني عندهم نفس الطريقه، ما كاينش شي فرق. الحليب والخل والحامض، غير هو فاش كاين الفرق يعني في المده ديال انه يتضغط عليه بزاف، والاخر لا، يعني كتديريه بالليل تتخليه تينشف، كتربطي الرزيمه ديال الجبن، كتربطيها مزيان وكتخليها في ديك الشبكه حتى كتقطر بشويه حتى الغد ليه صافي. كتزوليه من ديك الصريره وكديريه في علبه بلاستيكيه، كتبقى تخليه هكا. لا بغيتي تفطري به في الصباح، او لا مثلا بغيتي ديري به شي حشوه مع شي سكيك، ولا مع لي كيش، ولا المهم هو كيدخل حتى هو بزاف د الحوايج. المهم هذه هي الطريقه باش كيدار الجبن الطري العادي، والجبن الطري يعني الصلب هو هكا يكون. كنتمنى الطريقه اللي وريتكم تكون سهله، يعني تقدروا تجربوا، ماشي شي حاجه اللي صعيبه او لا ما فيها حتى شي بزاف ديال المقادير. ونتلاقى معكم ان شاء الله في فيديوهات اخرين، لان نوريكم شي طريقه اخرى ديال شي جبن. تنتمنى تعجبكم، بالصحه والراحه، وميعادنا في فيديو اخر. الى اللقاء. ما نكثروش يعني الوزن، ما نثقلوش عليه الوزن من الاول باش ما يبقاش يهبط لنا الحليب. لهذا من الاحسن نديروا الكيلوات بشويه بشويه. في الاول كيلو ونقص واحد شويه عاوتاني، وعاود نزيدوا عليه. مثلا الباطه ما نعمرهاش كلها، نديروها النص، وعاوتاني نديرو فيها، نزيدوا عليها شويه، وعاوتاني نزيدوا عليها شويه حتى تنعمروها كلها صافي. ونخليوه تقريبا يبات الليله كامله، والغد ليه كذلك، حتى نحسوا به بانه نشف تماما تماما. ومن بعد من ينشف مزيان مزيان، نلويو عليه واحد البابي الومنيوم، واحد بابي دو كويسون، بهذاك لو بابي بلون اللي كان كي ابسورفي الزيت وسميتو، ونلويو عليه باش يزيد يشرب منه الماء، باش ينشف من الماء تماما، لدرجه انه كيولي قاصح، باش ملي تقطعو هكا دي مورسو كيكون قاصح صافي. هذا الشيء اللي غنديروا ليه دابا. غادي نخليوه نتقلو عليه حتى يعني يشد لينا راسو مزيان مزيان، ومن بعد نوريكم كيفاش كيكون. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. معكم نعيمه من قناه تعلم الطبخ المغربي. الوصفه اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم طريقه عمل الجبن. جبن هو طري، ولكن تيكون يعني ناشف، يعني تيولي ناشف لدرجه انك كنقطعوا مربعات، ونقدروا نديروه في لي صالاد، نقدروا نديروه يعني بزاف ديال الوصفات. الطريقه ديالو كنحتاجو اولا كنحتاجو لجوج ديال لتر ديال الحليب، كنحتاجو 6 المعالق ديال عصير الحامض، و4 ديال المعالق كبار ديال الخل، يعني مخلطين هنا في الكاس. كنحتاجو توب ديال حياتي، والشبكه فاش غادي نحطو داك التوب باش نستوي فيه الحليب الجبن. دابا غادي نديرو الحليب ديالنا باش يطيب، ونديروه على نار مهيله، وحنا كنحركو مره باش ديك الزبده اللي كتكون تطلع لينا ديك الفراره د الحليب ما تكون ليناش وتذوب لينا في وسط من الحليب. الجبن ديالنا صافي ستيناه، كنجمعوه كما العاده، وكنخليه واحد شويه حتى يعني ينزل منه، يعني تنزل منه واحد النسبه كبيره ديال الماء. ومن بعد نربطو هاد الصريره هادي. دابا غادي نجمعوه ونخليوه هكا واحد شويه، واحد ساعتين هكا تقريبا. من بعد نربطوها، نعقدوها، نديروا لها واحد العقيده ونزيروا عليها مزيان باش الماء يهبط، ونتقلوها بشي حاجه كيف ما درنا في الجبن اللي طري. نتقلوها بشي حاجه تقريبا كما قلت لكم، يعني بواط هكا ديال البلاستيك اللي تقريبا تقدر يعني تدخل لينا في وسط الشبكه هذه. ونديروا يعني تقريبا كيلو ولا
نبداو بكيلو شويه ونزيدو عاوتاني 2 كيلو عاوتاني حتى يعني يولي تقل كتير باش يبقى الماء ينزل شويه بشويه. الجبن ديالنا هكا تيجي. نسيت ما قلت لكمش بانكم خصكم ديروا ليه الملحه فاش ديروا منين تستيو. لا بد ما ديروا معاه الملحه وتحركوا مزيان باش هذيك الملحه تنسجم مزيان. وحيت الملحه كتعاون بان الماء اللي في الفرماج كل في الجبن ينزل وكيعطيه حتى لوغو، يعني ما تيبقاش باسل هكاك ما عنده حتى شي مذاق. صافي كما قلت لكم تتخليوه يعني كتقلوه مزيان بالتدريج، يعني كتبقى ديروا الكيلوات بشويه بشويه باش الفرماج كيبقى ينزل وكيبقى يكون عليه الضغط غير بشويه حتى ينشف تماما من الماء. صافي وكيجي بحال هكا كيجي يعني جبن يعني متماسك مزيان. شتي كيجي متماسك كيكون شاد راسو بحال هكا. يعني كتقدروا تقطعوا دي مورسو بحال هكا، تقدروا ديروا مع لي سالاد بحال هكا، لي سالاد فري تقطعوا دي مورسو دي بتي كاري بحال هكا يعني كترميو هكا في وسط من لا سالاد ديالكم. شتي بحال هكا كيجي نيت يعني قاصح شاد راسو. ممكن انا الحليب صافي هو بدا يبغي يغلي، غادي نكب عليه الخل والحامض. كنخويو عليه الحليب والحامض كيكلل. غادي نخليه غير واحد شي شويه صافي نطفي عليه ونخليه مازال يرتاح واحد تقريبا 10 دقائق هكا حتى لربع ساعه عاد نصفيوه. صافي دابا تعزل الماء من الفراره. صافي غنطفي عليه ونخليه واحد 10 حتى 14 حتى يعني ربع ساعه يرتاح واحد شي شويه، من بعد نصفيوه. الجبن ديالنا خليناه حتى برد واحد شي شويه في وسط الكاسخور، من بعد غادي نهزوه من الماء ديالو ونستيو في هاد الثوب هذا، نحيدوه كله من هاد الماء.